نكبة 48 ما بداتش هذه 77 عام، ولكن بدات سياسيا قبل أكثر من 200 عام. عام 1799 ما قدرش نابليون بونابرت يتجاوز أسوار مدينة عكا الفلسطينية. من بعد اتجه التفكير الاستعماري ديالو ضد التوسع البريطاني، ووجه نداء ليهود العالم: أيها الإسرائيليون، انهضوا، فهذه هي اللحظة المناسبة، ففرنسا تقدم لكم يدها الآن حاملة إرث إسرائيل. سارعوا بالمطالبة باستعادة مكانتكم بين شعوب العالم. تحول خبر نابليون لخبر رئيسي في الصحف الفرنسية. نشر نابليون بيان كيدعو فيه كل يهود آسيا وأوروبا باش يجيو للقدس تحت الراية الفلسطينية. انهزم نابليون وانهزمت معه فكرة مجيء اليهود لفلسطين. ولكن ومن بعد 40 عام عاودت بريطانيا نفس الفكرة باش ترد على محمد علي السلطان العثماني اللي كان ناوي يوحد ما بين مصر وسوريا. عام 1840 كتب وزير الخارجية البريطاني بالميرستون للسفير ديالو في إسطنبول: عليك أن تقنع السلطان وحاشيته بأن الحكومة الإنجليزية ترى أن الوقت أصبح مناسباً لفتح فلسطين أمام هجرة اليهود. بدات الهجرة ديال اليهود لفلسطين، وخا كانت فلسطين مازال تابعة للعثمانيين، وهكذا بشوية بشوية واليهود كيتوافدوا على فلسطين. عام 1896 نشر الصحفي الصهيوني تيودور هيرتزل الكتاب ديالو باسم الدولة اليهودية، ومن هذيك الوقت والصهاينة كيدرسوا تأسيس وطن معترف به للشعب اليهودي في فلسطين اللي الشعب ديالها عايش فيها منذ آلاف السنين. عام 1907 دخلت العائلة اليهودية روتشيلد على الخط، وكلفوا عالم الكيمياء البريطاني وعضو الحركة الصهيونية العالمية حايم وايزمان بالتوجه لفلسطين باش يأسس شركة تطوير أراضي فلسطين في يافا الفلسطينية، والهدف كان هو شراء أكبر عدد من الأراضي بطريقة منظمة. من بعد 3 سنوات صفقة هامة: شراء أراضي كبيرة وشاسعة شمال فلسطين من عند عائلة لبنانية اللي عايشة في أوروبا، الاسم ديالهم صرصق، واللي كانوا شراو الأرض سابقا من عند العثمانيين. تم إخلاء هذه الأراضي من الفلاحين الفلسطينيين اللي كانوا مقيمين فيها، وتعويضهم بفلاحين يهود جاو من شرق أوروبا. أيضا بناء سور فاصل على الجسر اللي كيربط ما بين البحر الأبيض بالبحر الأحمر، وهذا الشيء من أجل بناء دولة قوية في المقابل إضعاف كافة المناطق القريبة منها. ومع اقتراب نهاية الحرب العالمية الأولى تم توقيع اتفاقية سايكس بيكو. هذه الاتفاقية اللي تسمت بهذا الاسم واللي هما البريطاني مارك سايكس والفرنسي جورج بيكو. الأساس فيها كان هو فلسطين تحت السيادة البريطانية، وأيضا تسهيل مأمورية اليهود في الاستيطان والاستيلاء على الأراضي الفلسطينية، بحيث كانت اتفاقية لا هي أخلاقية ولا قانونية. وفي شهر 12 من عام 1917 تم احتلال الجيش البريطاني للقدس بقيادة الجنرال إدموند آليمبي.
الجيش البريطاني ما كانش بوحده، ولكن كان معاه فيلق يهودي تم التدريب ديالو بتوجيه من وزير المستعمرات البريطاني وينستون تشرشل. أحد أعضاء هذا الفيلق كان ديفيد بن غوريون، واللي غادي يكون من بعد هو أول رئيس وزراء لإسرائيل. مع توالي الأحداث والنقط المرسومة كتحقق على أرض الواقع بسرعة، في عام 1920 بريطانيا كتعين أول مندوب سامي لفلسطين اللي هو هربرت سامويل، والهدف كان هو تهيئة فلسطين باش تكون دولة يهودية. ومن اليوم الأول للحكم ديال هربرت سامويل اعتبر العبرية لغة رسمية إلى جانب العربية والإنجليزية، وتزاد على كلمة فلسطين بالعبرية حرفان اللي هما الألف والياء كرمز لكلمة إريتس إسرائيل، أي أرض إسرائيل، وتكوين نظام تعليم منفصل على نظام الحكومة الفلسطينية. والأهم من هذا الشيء هو تكوين جيش منفصل على بريطانيا. عام 1921 بداو مجموعة من الثوار كيتظاهروا، وبالخصوص في المناطق الريفية، وتنظمت مظاهرات كبيرة ضد الهجرة اليهودية للأراضي الفلسطينية. في الوقت اللي القيادة الفلسطينية كانت قيادة سياسية تقليدية قائمة على توارث مناصب الزعماء، كانت كتوافد لندن بزاف ديال المرات باش يكون حل للقضية الفلسطينية، ولكن حتى حاجة ما كانت، كأنه القيادة الفلسطينية كانت كتحاول الحفاظ على صداقة بريطانيا في جانب ومعاداة للحركة الصهيونية في جانب آخر، الشيء اللي خلى الأمور تبقى كيف ما هي أو تحول لما هو أسوأ. في أواخر عام 1925 الأهداف اللي كانت مرسومة تحققت على أرض الواقع، واللي أهمها هجرة أزيد من 150 ألف يهودي للأراضي الفلسطينية، زائد إنشاء العديد من المستوطنات، ومنح البلدة اليهودية تل أبيب استقلالا محلي، والافتتاح الرسمي للجامعة العبرية. صيف 1929 وبسبب تنظيم الوكالة اليهودية لتجمع للصلاة في القدس عند حائط البراق، واللي كيسموه اليهود حائط المبكى، باش يطالبوا بإعادة بناء الهيكل. وتزامن هذا اليوم مع احتفالات المولد النبوي، قامت ثورة شعبية تحت مسمى ثورة البراق. من بين الثوار الرئيسيين كان الفلاح الفلسطيني فرحان السعدي. كانت ثورة كبيرة، ولكن رد فعل بريطانيا كان صارم، بحيث تعتقل فرحان السعدي ومعه العشرات من الثوار وتحكم عليهم بالإعدام، بالرغم من مطالب العرب بتخفيف الحكم. لكن في 17 يونيو 1930 السلطات البريطانية نفذت الحكم بالإعدام. بقى الاسم ديال هاد الثوار محفور عند الفلسطينيين والعرب، وكانت عندهم وصية اللي هي: كفوا البكاء فإن الموت يحيينا، ولنا في آخر حياتنا رجاء إلى ملوك وأمراء العرب والمسلمين في أنحاء المعمور، ألا يثقوا بالأجانب، وباسم العرب نحيا وباسم العرب نموت. ومن هذاك الوقت والشعب الفلسطيني في مظاهرات اللي كتقابل بالعنف والقتل
والحرب الإعلامية، بحيث كان يصور عن طريق القنوات الأوروبية على أن أرض فلسطين عبارة عن أرض قاحلة ما فيها والو، لا طير يطير ولا وحش يسير، في الوقت اللي كانت الأراضي الفلسطينية فيها العديد من الخيرات، لا من ناحية الخضر والفواكه والقمح والصيد البحري والعديد من النشاطات. لكن كتبقى الصور والفيديوهات لنشاطات الفلسطينيين مغيبة أو مكيناش، في الوقت اللي كاميرات السينما صورت جميع الأنشطة الصهيونية مثل رفع الأعلام وتصدير القطن والألماس من المصانع اليهودية والهجرة وبناء المستوطنات. بريطانيا أعطت اليهود كل شيء، سهلت عليهم الهجرة، خلات يكون مجتمع يهودي متماسك فيه مؤسسات وبنيات تحتية. في المقابل دمرت المظاهرات والثورات الفلسطينية واستمرت في القمع والاضطهاد للفلسطينيين.